معارض مرتبطة بالاقتصاد الاجتماعي تحولت إلى محور أساسي للتنشيط الاقتصادي على المستوى الجهوي وعلى المستوى الوطني. طبعا اليوم عندما نتحدث عن الاقتصاد الاجتماعي فأنتم تعلمون أنه فيه مكونات، ولعل المكون اليوم الأكثر يعني اللي كنتكلموا عليه أكثر هو مكون ديال التعاونيات، مكون الجمعيات اللي عندها مشاريع مدرة للدخل. طبعا الإمكانيات التي نتوفر عليها كبلد إمكانيات مهمة، سواء من حيث المواد الأولية أو من حيث كذلك يعني الديناميكية البشرية والحيوية البشرية. هذه الجهة اللي احنا فيها اليوم اللي هي جهة الشرق، أكيد أننا في مدينة، وبالمناسبة هذه قبل أشهر كنا قد حضرنا معكم للاحتفال بوجدة عاصمة للثقافة العربية. فهذه المدينة المعروفة بتاريخها أنها مدينة ألفية من المدن التاريخية الكبرى يعني في الحضارات وفي التاريخ. لا شك أنه ليس بعيد عنها اليوم تنظيم أو إحداث الديناميكية الجديدة في هذه الجهة في مجال الاقتصاد الاجتماعي. اليوم أهم ورش، لأنه طبعا احنا كنتحدثوا في سياق جهوي ولكن لا يمكن أن نغفل حديث كذلك على السياق الوطني. اليوم أهم ورش أشار له السيد الوزير وسأذكر به وأؤكد عليه هو الورش في مجال الاقتصاد الاجتماعي على مستوى المركزي، هو إطلاق رؤية استراتيجية جديدة، رؤية استراتيجية 2028 مرتبطة بإيجاد إطار جديد لتطوير منظومة الاقتصاد الاجتماعي والتضامني، لأنه فعلا كبلد وكجهة هناك إمكانيات كبيرة، ولكن لا بد من صياغة ولا بد من وضع سياسة عمومية مندمجة متكاملة من أجل فعلا أن نساهم في تطوير هذا الاقتصاد. أن اليوم نظرا لأن أولا هذه المنهجية التي سنعتمدها ستعتمد على 3 مرتكزات أساسية. المسألة الأولى هي مقاربة، ستقوم هذه الرؤية على مقاربة تشاركية. اولا المقاربه التشاركيه، كتعرفوا اليوم ان دستور 2011 والقوانين التنظيميه كذلك التي اسست عليه كلها تؤكد على مبدا التشاركيه، يعني الاشراك. اليوم هذا الاشراك ياتي من خلال اختيار وجده واختيار هذه الجهه لتكون محط انطلاق يعني لقاء التشاور الاول. وغدا ان شاء الله كاينه مجموعه ديال الورشات اللي غتشاركوا فيها وغتساهموا فيها من اجل تطعيم ودعم يعني مقترحاتكم لكي نخرج جميعا برؤية واضحة المعالم. المسألة الثانية هي بعد التشاركية هي الالتقائية في السياسات، لأن اليوم اقتصاد اجتماعي هناك متدخلين كثر، واليوم مع الجهوية المتقدمة الجهة أصبح لها اختصاص ذاتي اللي هو الاقتصاد الاجتماعي. فنريد من خلال هذه الرؤية الاستراتيجية أننا نحققوا الالتقائية في البرامج، نحققوا الالتقائية في التدخل بين مختلف المتدخلين والفاعلين. اليوم الجامعة فاعل رئيسي، لأن اليوم الجامعة اللي كتخرج لنا كل سنة يعني أعداد كبيرة من المتخرجين، وكتضم في البنية ديالها بنيات ديال البحث، وكتضم أساتذة وخبرات لابد أن تساهم من جانبها في تطوير هذه المنظومة وفي تحقيق هذه الالتقائية، وكذلك مختلف المتدخلين. ما يمكنناش نتصوروا أننا غنهضوا بهذه المنظومة في إطار يعني اشتغال بين كل مكون بشكل فردي. احنا محتاجين ديناميكية وحركية تقوم على الالتقائية في السياسة والبرامج. المسألة الثالثة المهمة هي التنزيل الترابي لهذه الرؤية الاستراتيجية ولهذه الاستراتيجية 2028، بمعنى لا نريد إنجاز واحد الدراسة اللي غتبقى يعني فقط على المستوى المركزي، ولكن نريد تنزيل ترابي بشراكة وتفاعل مع مختلف الفاعلين المحليين. اليوم كذلك نسعى من خلال هذا الإجراء إلى التملك، لأن اليوم أي استراتيجية وأي تغيير وأي سياسة عمومية إلى ما استطعناش أن نملكها الفاعلين الرئيسيين أكيد أنه في التنزيل ديالها كتوقع مشاكل. لهذا اليوم هذا اختيار وطني، اختيار دستوري، واختيار كنأمنوا به أنه ضروري أن هذه الاستراتيجية الجديدة أن نساهم في تملك الفاعلين، تملكهم لهذه الاستراتيجية، وبالتالي يعني تواصلهم وتفاعلهم في تنزيلها. واعتقد ان المعارض اليوم وهذا المعرض الجهوي في هذه الجهه كيأكد مره اخرى على الخبرات المتميزه التي نتمتع بها كوطن وكجهه، ويؤكد مرة أخرى أن هذه فرصة لتبادل التجارب والخبرات. واليوم الحمد لله لم تعد فقط التجارب والخبرات على المستوى الوطني، ولكن هناك مبادرات لتبادل الخبرات والتجارب مع إخواننا وأشقائنا من مجموعة من الدول الإفريقية. تذكرون أن المعرض الوطني الأخير الاقتصاد الاجتماعي والتضامني عرف مساهمة متميزة، وكان انطلاق المعرض الدولي بحضور دولة السنغال ودولة الكوت ديفوار.
يعني تطبيقا للاتفاقية التي وقعت أمام جلالة الملك في الزيارة الإفريقية الميمونة. وبالتالي فاليوم هذه العلاقات تتوطد، ولا شك أن مثل هذا الحضور ومثل هذا الدعم ومثل هذا تبادل الخبرات والتجارب سيساعد بأن نكون مع إخواننا الأفارقة يعني في مستوى تطلعاتنا وتطلعاتهم. اليوم كذلك أن قلت أن هذه الجهة فيها عندها إمكانيات مهمة، إبداعات متميزة، ولكن طبعا كذلك هناك مجموعة من المؤشرات التي رغم كل المنجزات وكل المكتسبات هناك مجموعة من المؤشرات على مستوى التنمية البشرية تدفعنا إلى مزيد من الاهتمام أكثر بهذا السياق الاقتصاد الاجتماعي. لأن اليوم في كل دول العالم ليس فقط في المغرب، ولكن عندما تكون هناك ظروف، هناك دول هناك يعني صعوبات على المستوى الاقتصادي والاجتماعي، فيعتبر الاقتصاد الاجتماعي والتضامني وسيلة ناجعة لخلق الثروة، لإنتاج فرص شغل، ويكون ذلك بمبادرات يعني محلية، بمبادرات جماعية، لأن هذه المبادرات ما كتكونش مكلفة. ما كنتكلموش على اقتصاد عادي، ولكن كنتكلموا على اقتصاد اجتماعي تضامني اللي أحيانا كتكون مبادرات في مجالات مختلفة، ولكن كتكون عندها آثار على مستوى إنتاج فرص العمل وفرص الشغل. وربما ما عندناش الوقت، ولكن أكيد أنكم تعلمون يعني قصص مجموعة ديال الشباب ومجموعة ديال النساء أنهم استطاعوا محاربة الهشاشة ومحاربة الفقر من خلال قناعتهم الراسخة والمبدئية بهذا النوع من الاقتصاد، إما عن طريق تعاونية، إما عن طريق جمعية مديرة للدخل. وعندنا النماذج على مستوى التراب الوطني الحمد لله من الشمال إلى الجنوب ومن الشرق إلى الغرب. ولا شك أن المبادرة الوطنية للتنمية البشرية كان لها الأثر المتميز في دعم هذا المسار منذ انطلاقها سنة 2005. اليوم في هذه الجهة العزيزة اسمحوا لي أن أذكر أنكم اليوم بمعدل التاسعة وطنيا، لتكون بذلك الجهة على مستوى الجمعيات 9% وطنيا. وبالنسبة للتعاونيات نلاحظ أن هناك واحد ديناميكية انطلقت، وأن هذه الديناميكية تزداد في السنوات الأخيرة. يكفي أنني نتوقف عند رقم تقريبا زيادة تقدر بحوالي 30% من عدد التعاونيات الموجودة في الجهة. هذا مؤشر مهم، لأنه أعطى كذلك مؤشر آخر هو ارتفاع عدد المتعاونين. طبعا اليوم هذه الحركية وهذا التطور على مستوى أعداد المتعاونين وعلى مستوى التعاونيات نريده أن يتحول إلى يكون فعلا مناصب قارة ومساهمة دائمة في تحسين الأوضاع الاجتماعية والاقتصادية. على مستوى السياسات التي خصت بها الوزارة هذه الجهة، تعلمون أن هناك دراسة أنجزت مع وكالة التعاون الإسباني من أجل الوقوف عند وحدات الاقتصاد الاجتماعي وسلاسل الإنتاج. وكانت جهة الشرق ضمن 3 جهات التي تم اختيارها للخروج ببرنامج عمل يشمل تقوية قدرات الفاعلين وسياسة واضحة لترويج وتسويق هذه المنتوجات. إذن اليوم هذه الجهة إضافة إلى جهتين 2 حظيت بهذه الدراسة اللي كنعتبر أن مخرجاتها مهمة جدا، واللي عطاتنا خصت مجموعة ديال سلاسل الإنتاج باهتمام كبير، واللي إن شاء الله مع الفاعلين مع الجهة ومع مختلف الفاعلين سنعمل على تنزيلها في القريب العاجل. أكثر من ذلك اليوم كاينه مجموعة ديال المبادرات اللي كتأكد على المبادرات اللي قمنا بها، إما على مستوى شراكة مع الجهة ومع الفاعلين المحليين. وفي هذه المناسبة اسمحوا لي أن أتقدم بالشكر الخاص أولا السيد الوالي على المجهودات التي يقوم بها، وكذلك السيد والي الجهة والسيد رئيس الجهة، ولكل الفاعلين في هذا المجال. لأن اليوم الاقتصاد الاجتماعي هذا اقتصاد يعتمد على التقائية البرامج، يعتمد على التعاون. ما يمكنناش نتصوروا أنه في نسيج تغيب فيه التعاون بين المتدخلين أننا نحقق النتائج المرجوة. وأؤكد في نهاية الكلمة ديالي أننا ينبغي أن يكون لدينا الثقة كنقول الثقة وكنسطر على الثقة في الإمكانيات التي نتوفر عليها. لأن اليوم المغرب، وهذا ماشي فقط بشهادتنا كمسؤولين أو كمتتبعين، ولكن بملاحظة الحمد لله من طرف المتتبعين المغربي والزائرين وكذا، أننا بلد نحظى بتنوع بيولوجي مهم، تنوع جغرافي مهم. أن هذا التنوع اللي عنده أثر على مستوى المنتوجات النباتية ومنتوجات الطبية والمنتوجات ما يسمى عموما المنتوجات المحلية، أن هذا التنوع
يشكل ثروة حقيقية. هذه ثروة حقيقية، وإذا أضفنا لها الثروة الحقيقية اللي عندنا كذلك اللي هي في شبابنا وفي نسائنا وفي الفاعلين، فأكيد أنه بجمع هذين العنصرين أكيد أننا يمكن لنا نساهموا في رفع يعني من مساهمة الاقتصاد الاجتماعي في هذه الجهة في الناتج الداخلي الخام، وأن يساهم كذلك في يعني عموما في الناتج الداخلي الخام وفي القيمة المضافة. أن اليوم كاين دول اللي وصلت أنه بفضل هذا النوع من الاقتصادات يحقق لها 10% 11%. احنا في المغرب لا زالت الأرقام لم تصل بعد إلى ذلك، ولكن أنا شخصيا عندي القناعة وعندي الثقة أننا نملك من المؤهلات ما يجعلنا قادرين على رفع هذه النسب وعلى تطوير هذه النسب. إذا مرة أخرى أشكر كل من ساهم في إخراج النسخة الثانية من المعرض الوطني. المعرض يمكن غادي نضموا شي نسخة هنا لأن كل مرة كنقول معرض وطني. قلت أننا يعني مرة أخرى أتقدم بالشكر الجزيل لكل من ساهم في إخراج هذه النسخة الثانية من المعرض الجهوي للاقتصاد الاجتماعي والتضامني، لأن بالنسبة لنا اليوم المعرض هو نعم فرصة لترويج المنتوج، لتسويق المنتوج، للتعريف بالمنتوج، للتكوين عبر الورشات، ولكن كذلك المعرض وهذا النوع من المعارض على التراب الوطني هو مناسبة لمزيد من إعادة الاعتبار المنتوج يعني المنتوجات المحلية ومنتوجاتنا التقليدية كذلك، لأن إعادة الاعتبار لها لدفع المواطن المغربي مزيد من التعرف على منتجات بلاده ومزيد من الترويج لها. طبعا هذا الترويج كلما أضيفت له يعني لمسات من الجودة ومن العمل على أنه يكون هذا الانتاج يكون يعني يستوفي الشروط ديال الجوده المطلوبه وفق يعني المعايير المعمول بها، اكيد ان الترويج ديالو كيكون اسهل. واليوم كذلك ان الفضاء الرقمي كيوفر فرص كبيره وكبيره جدا من اجل التعريف ومن اجل التسويق ومن اجل مزيد من الاشعاع، لان اليوم كتعرفوا بان المغرب مجموعه ديال الدول اصبحنا نعرف بعض المنتوجات كتقول ارغان، الناس كتفكر مباشره في المغرب وفي الجنوب وفي هذه الشجره المتميزه ويعني وما تعطيه من زيوت كذلك نادره. اذا هذه ثروه حقيقيه، وحنا مدعوين جميعا الى التعاون من اجل تثمينها والحفاظ عليها وتطوير الامكانات التي يمكن ان تتيحها لنا جميعا. فشكرا لكم والسلام عليكم.